أقبلت القلوب العطشى تسعى للقاء طال انتظاره، لياقوت الجنة ومنطلق الطواف ومنتهاه. إنه الحجر الأسود الذي تتوق نفوس الطائفين والزائرين إلى لمسه وتقبيله، والتزاما بالإجراءات الاحترازية يكتفون بملء أعينهم بجمال لقائه. لقد شهد على مر العصور عبادة العابدين واستغفار الطائفين المقبلين على بيت الله تائبين خاشعين متذللين لذي الجلال والإكرام، وكأنما اشتاق لطوافهم واستغفارهم وصلواتهم حين الحظر الاحترازي. هذا الشوق الذي قادهم إلى صحن المطاف مبتهجين مهللين مكبرين سعيدين بلقاء رائحة الجنة في ركن الكعبة الجنوبي الشرقي. هذا الركن الذي احتوى الحجر الأسود ضمن أحضان الكعبة الطاهرة، الذي يشهد انطلاقة شعيرة عظيمة تقربا إلى الخالق الغفار. يطوفون بقلوب تلهج بالدعاء. هذه الخطى الطاهرة كم حط الله بها من خطيئة وكم كتب بها حسنة. لقد التقت لهفة المحتاجين إلى العفو والمغفرة بكرم رب غفور وسعت رحمته كل شيء، وكأنما ودع الحجر الأسود ضيوف بيت الله بوعد اللقاء والعناق بعد زوال الغمة وجلاء الجائحة.